وزير الخارجية سي أحمد عطاف حفظه الله ورعاه دار لقاء وكشف فيه عن موقف الجزائر، ونحمد الله ونشكره أنه كلامه جاء مطابقا للكلام اللي قلته أنا البارح في ال live. هذا تعرفوا باللي ماناش نغلطوا فيكم ولا رانا، الحمد لله يا ربي. موقف الجزائر الداعم اولا لوحده مالي ارضا وشعبا ومؤسسات. موقف الجزائر الرافض ثانيا وقطعا لكل اشكال ومظاهر الارهاب الذي لا يمكن تبريره او التسامح معه. ال live تاع البارح، يعني هذا هو الكلام بالملي بالملي بالملي، هذا هو الكلام تاعي بالملي متر. معناه احنا انايا مانيش انا ضد التنظيمات الارهابية اللي انا ضد هذا الامر، انا عمري ما نأيده، عمري ما نكون مع تنظيم ارهابي، انا ضده. انا مع الشعب تاع مالي لما يقرر، لما شعب مالي يقرر، هذاك هو هذيك البوصلة نتاعي وين لازم تدور. انا كيما ملي عاد فيها القاعدة بقاو على خير، ملي عاد فيها القاعدة انا ما هوش شغلي، ما هوش شغلي.